عابد عابد. نحسب الدعاوي مالات اليوم اكسحهم واحد واحد. هذا زروقي يلعب وياي، ما عاد يلعب وياي؟ ترى اقوم احفر نقه. ابو السوق. ها شلونك؟ الو. قاعد اعاود. اي ايش قد عندك؟ وش دني؟ تومة عندي. روح جيب بعد وتعال. لا لا مكفى. مكفى؟ شوف اذا غلبك تعال عود هم روح اشتري. لا لا خذني. ها؟ يلا ايش قد تلعب؟ يلا عاد شقة اثنين؟ ها؟ شقة اثنين؟ بس اشوف دعاوي. لاني هواي ايش بيك؟ اذا ما تعطيني اروح لهلي. اي اعطيك والله. قاعد شلون؟ خل اسوي شيء. يلا. انا الاخير. شغلك رحمة الله. انا الاخير مالي شغل. انا عشيت انا عشيت انا عشيت انا العب. انا لا تزاغل. لا ما مزاغل. لا تزاغل. ما زاغل. ولا كنت تزاغل. لا العب يا هات. الصوت حلو. طب اللي صارك صوت. لا والله. والله يلا العب. لقري. طرف عرضك شنو انت؟ بديت. يلا اطلع لي وينك؟ انا هنا. خوش قاعد العب هاك هذا انا. صف النقر بس تشيد اعطيك اثنين. شوف شو اعطيتك نقزه؟ اي خليك اليوم الا نقزك نقز. شوف باوع بيكو بالنقر. فلت والله فلت. نقر تحرك النقر. وخر. النقر تحرك. يا نقر تحرك. حسي بكيفي اقدر انقر واتشقق. لا بس عن النقر مالي شغل. بس عن النقر. بس عن النقر. هاي عن النقر. قريت. حطك. وقف ما كان هنا العب. شنو هاي؟ كان هنا العب. كان هنا. زاغل شي لعب هنا كان العب. هنا كان؟ ايه. عساها ببختك وبحظك اذا. ببختي بحظي العب. خوش. تدري بيا مو؟ اي ناقوش يلا يعني. ناقوش ابو عراي. بدي احضر الاثنين هاي بيه. شقني نعلى عليه خرب يومك مصطفى غير ناقوش انت. ايه وش عبالك لعب؟ يلا اعطيني اثنين. انت معلم واحنا منك نتعلم. اثنين. لا سس. يلا اثنين. يمك الله لا يوفقك وبختك وبحظك ويك بالاثنين. اشوفك وين يا مهاجر كل ما بلد صاير.